قلب فؤادك حيث شئت من الهوى، ما الحب إلا للحبيب الأول. ما هو يعني انا مش قادر، عايز اي شك. انا بقعد بدعي ربنا، اقول انا هدعي ربنا النهارده ان انساه، الاقي نفسي بدعي ربنا ان لما اخش الجنه الاقيها هناك مستنيانا. ما لك حل. ما هي ايوه، ما انا عايز منك، عايز انساه. ما تقدر. وبعدين أكذب عليك، ما تقدر. وما في سمي مشكله لو العشق ادعي كده إلا ان انا عايز في الجنه تبقى معايا انا، رغم انها متجوزه يعني، واكيد خلاص هتبقى راحت معجوزه. عليك، هذا نصيب الله يوفقها. لهذا أنا دائما أنصح، ما تشوفني أنصح أقول تزوج بمن تحب، لأنك إذا لم تتزوج من تحب ستراها بطيفك ومنامك وبأحلامك، ستراها كالظل تلاحقك. حينما تسمع كل اسم يشابه اسمها ستنظر إليها تظن أنها هي. انا بخاف لما بنزل مصر بخاف ادخل الاماكن اللي كنا بنروحها سوا. ستراها في كل الزوايا. طب وبعدين؟ ولا سأخبرك أمرا، المحب إذا لم يتزوج بمن أحب وتزوج بأخرى وكان فعلا حبا بريئا عذريا شريفا طاهرا لن يكتفي بنساء الأرض، سيبقى يحبها. الحل لا يوجد حل أن تكره فلان، مستحيل. مش أكرهها بس لا أنساها. ما يوجد، لا ينسى الحبيب. الحبيب ما ينسى. أحدهم أحب فتاة فقال في مطلع قصيدته يقول فيها أعد الليالي ليلة، وما تزوجها، فقال أعد الليالي ليلة بعد ليلة وقد عشت دهرا لا أعد الليالي، أراني إذا صليت يممت نحوها بوجهي وإن كان المصلى ورائيا، وما بي إشراك غير أن حبها كعود الشجا أعيا الطبيب المداوية، أحب من الأسماء ما وافق اسمها أو شابهه أو كان منه مدانيا. الذي يحب لا نستطيع أن نعلمه أن يكره. فلهذا أنت تقول لي كيف أنسى؟ قل لن تنسى، خلاص ارضى بقضائك وقدرك وارضى بنصيبك. الآن أنت تزوجت وعندك عيال، يعني حاول أن تجاهد نفسك، لكن كوصفة سحرية لا يوجد وصفة سحرية لنسيان من يحب. لا تلوم العاشق،